يا رب يا رب صوت حلو، يا رب شي صوت حلو اخذه منكم. يا رب صوت حلو ياخذوا عاصي. يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. إنا سمعنا أختنا قولا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا ظلاما حالكا بين الثياب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب. نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب. يا أختنا هذا عواء الحاقدين من الذئاب. النار مثوى الظالمين لهم عقاب، والله يكشف ظلمهم يوم الحساب. والجنة المأوى ويا حسن المآب. يا نفس كف عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله لعل الله يرحمني. الله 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 الله. شو هالشعبية الحلوة اللي عندك إياها؟ شكرا لكم جميعا. شو اسمك؟ أنا نوح الحويتي من اليمن وعمري 19 سنة. بعد لقدام صوتك بيكمل أكثر وبصير أحلى بعد. مع إنه صوتك أكبر من عمرك. فأنا عملت هذا العمل وحبيت أوصل رسالة إليكم، وبالذات النساء الفنانات أو مش فنانات. حبيت أوصل رسالة لجميع المسلمات، سواء كنا عربيات أو أجنبيات، أن يحافظن على الحجاب، لأن الحجاب يقيهن من كل الذئاب البشرية، وتمشي المرأة رافعة لرأسها. فأتمنى من جميع النساء، ليس الفنانات فقط، جميع النساء أن يحافظن على الحجاب، فإنه والله له قيمة لا تقدر بثمن. ليك أنا برمت لك لأنه أول شيء هذا اللون لوني، هذا اللون اللي أنا بحبه، وكنت عارفين لما كنت عم بسمعك إنه حدا صغير كان شوي متردد كنت، بس حبيت إنه أبرم لأنه حابب يكون معي بالفريق حدا مثلك وبيشبهك وبيشبه صوتك، لأنه أنت قليل لحد هلا اللي مرقوا غنوا مثلك. أنا بتوقع لك مستقبل كتير حلو لأنه بعدك صغير. والآن وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة الجميلة، وحبينا نوضح لكم أن هذا الفيديو ليس في الواقع، وإنما تم تعديله بواسطة المونتاج. وهدفنا منه إيصال الرسالة إليكم، وأتمنى أن رسالتنا قد وصلت إليكم، حتى وإن كان الفيديو مفبرك. لازم من كل امرأة مسلمة تحافظ على حجابها، لأننا إذا رأينا امرأة بحجابها نحترمها ونقدرها كل التقدير. في نهاية الفيديو ما نحب نطول عليكم ونكثر الكلام، رسالتنا واضحة وإن شاء الله تستفيدوا منها. حبيت أقول لكم شكرا على 400 ألف مشترك، أكثر من 400 ألف مشترك، وأتمنى يكون الدعم هكذا حتى نصل إلى نصف مليون الذي 500 ألف قريبا إن شاء الله. لكي نصل إلى 500 ألف مشترك في أقرب وقت، ضع اشتراكك في القناة مع تفعيل زر التنبيهات، واعمل لنا لايك للفيديو إذا ما عملت من قبل. اعمل الآن، المجال مفتوح، واكتب رأيك في التعليقات، وشارك الحلقة لجميع الأصدقاء من شان يرجع التفاعل، لأن التفاعل في بعض الفيديوهات يقل، مشان توصل الرسالة للجميع. معكم نوح الحويتي، إلى اللقاء.